قصة قصيرة: جزاء الإحسان نجمة. كان علي طفلا صغيرا يمشي في الطريق، فرأى شيخا جالسا على الرصيف يبدو عليه الجوع. اقترب منه وقال: هل أنت جائع؟ قال الشيخ: نعم، لم آكل منذ يومين. أخرج علي بعض النقود، وذهب إلى مخبز قريب، واشترى خبزا وماء، وقدمه للشيخ. ابتسم الشيخ وقال: جزاك الله خيرا يا بني. بعد أيام عاد الشيخ إلى علي وأعطاه هدية، وقال: أنا رجل غني، وكنت أبحث عن إنسان طيب، فوجدتك. فرح علي وقال: نجمة، الخير لا يضيع أبدا. نجمة.